السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كل سنه وحضراتكم طيبين وبعيد الاضحى متهنيين وبصينيه الوحوش دي متدلعين. يلا بقى عشان احنا مستعجلين. يلا عشان نشوف العظمه دي اتعملت ازاي. احنا هنا معانا نص كيلو من الكبده على القلب. حضراتكم ممكن تزودوا الكميه. انا قطعتها شرايح او سلايس زي ما حضراتكم شايفين، بس كده. ومعايا نص كيلو من السجق. حضرتك برضو ممكن تسيبيه صحيح وممكن تقطعيه زي ما انا مقطعاه كده، والافضل تقطعيه وهو مجمد. ومعايا نص كيلو من اللحمه المفرومه. حضراتكم برضو ممكن تزودوا الكميات، عن انا بقول لكم اللي انا عملته. بتبل اللحمه المفرومه بملح وفلفل اسود، ولو عندك شويه بهارات لحمه. ما عندكيش يبقى ملح وفلفل اسود بس. انا ما بحطش بصل على اللحمه المفرومه يا بنات، وبعملها كرات زي ما حضراتكم شايفين. الكرات ما بتبقاش كبيره، بتبقى اصغر من الليمونه شويه. معانا بقى صينيه كبيره محترمه هنحط فيها رشه بسيطه من الزيت، لان السجق بينزل الدهون بتاعته. وانا حطيت معلقه سمنه بلدي. حضرتك ممكن تستبدلي معلقه السمنه بحته ليا ضاني. لو بيحبوا الضيه الضاني الاولاد، مش عايزه اقول لكم، بتبقى بتقلب كيان الصينيه دي. بس للاسف انا ما كانش عندي ليا ضاني، فحطيت معلقه من السمنه البلدي وبنزل بالسجق. بصوا انا ما بقلبش السجق على طول علشان انا مقطعاه فممكن يتهري. فبهز الصينيه كده يا بنات. اول ما ابتدي يتحرك بقلبه بالراحه. بعد كده بتخره او بوسع المكان على جنب او بركنه على جنب، وبنزل باللحمه المفرومه. نفس اللي عملته في السجق هعمله في اللحمه المفرومه. هستنى شويه، بهز الصينيه، وبعد كده بمعلقه كده خشب بقلب بالراحه. مش هتفك معاكي وما تخافيش. بقلب بالراحه، واول ما يغير لونها بجيب بقى السجق على اللحمه المفرومه واديهم تقليبه على بعض. انتي ما حطيتيش التوابل يا رودي؟ لا، انا ما بحطش اي حاجه دلوقتي. اصبروا عليا بس. قلبي بس تقلبتين واركنيهم برضو على جنب في نفس ذات الصينيه، يعني وسعي كده للكبده. بعد كده بقى لو حضرتك عندك معلقه من هريسه الشطه، يا نهار ابيض على الجمال، انزلي بيها زي ما انا نزلت بمعلقه هريسه شطه. وبعد كده نزلت اول حاجه بالقلب اللي انا مقطعه، قلبته تقلبتين، وبعد كده الكبده معايا. ممكن حضرتك تنزلي بالاتنين على طول. انزلي بيهم وقلبي، وحطي معلقه من الثوم المهروس. هنحط بقى بهاراتنا عباره عن ايه يا رودي؟ معلقه من الكزبره الناشفه، معلقه من الكمون، معلقه من الفلفل الاسود. وهنحطها بقى هنقلب بقى كل الكلام الجميل ده مع بعض. انا بقى ما حطيتش بهارات غير في الوقت ده عشان كله يندمج مع بعض ويدي ميكس وطعم رهيب. انا كان عندي فلفل اخضر سبايسي وبارد حطيته. ممكن حضرتك تحطي فلفل الوان او تكتفي بالفلفل الاخضر ده. قلبت كمان، انا مش عارفه انا قلت قلبت كتير جدا يا بنات. ونزلت كمان بمعلقه من هريسه الشطه. بس تقليبه واطفي. وبصوا بقى الجمال، طلعت بالعظمه دي بقى تنفع غدا، تنفع عشاء، عازمه اصحابك عايزه تغديهم، تعشيهم، تفطريهم ولادك، وبالف هنا وشفا على قلوبكم. صدقوني بتمنى تجربوها بطريقتي. لايك وشير لو عجبكم الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.